الحلقة دي سببها كومنت يا اسطى. الحقيقة كومنت من محمد وفا، هحطه هنا فالكومنت جامد فشخ يا اسطى. فتلخيص الكومنت يا اسطى ان ببساطة مفيش حد فاضي يقرا يا اسطى. ناس مفشوخة في حياتها، ناس وراها شغل. حد فاضي يقرا؟ الحلقة للأسف أعتقد هتبقى حزينة سيكا. أحاول ما أكئبش الدنيا، أحاول. فيا اسطى السؤال هنا، هل الكومنت ده حقيقي؟ كومنت يا اسطى ده حقيقي يعني لدرجة تخوف. للأسف الأيام دي الإعلانات بتسوق للناس إن مصر غنية وفيها كومباوندات وبتاع. هي للأسف ده 1% من مصر بس، فاهم؟ الباقي طبقة متوسطة وإن ما كانش فقيرة. برضه أنت عايز تتكلم عن إيه يعني؟ عايز تتكلم عن ناس للأسف مش مقدرين الحكاية دي، مش مقدرين إن الناس دي مفشوخة في حياتها، مفشوخة من كل اتجاه، كان ماديا أو نفسيا. فالناس دي للأسف يا اسطى بتلاقيهم دايما كده إيه، أغنياء، ولو راجل على طول بيبقى عامل مان بن مش عارف ليه. المهم يا اسطى ان الراجل ده بيقول ايه بقى، اقول لك انا ببساطه بيقول لك بنفس الطريقه كده. شوف الجهله الدهماء مش بيقروا مش بيتثقفوا، بص ده تعليمهم وحش. وهي الحقيقه الناس دي يعني للاسف ما عندهاش رفاهيه الثقافه دي يا اسطى. تقول لي ايه ده، الثقافه دي رفاهيه؟ اقول لك طبعا يا اسطى، اقول لك دي رفاهيه يعني. انا وانت الحمد لله عندنا يعني، مش بقول لك احنا اغنياء يعني. بص انا بسجل بيه صباح الفل يعني. قريت، استنى اوريها لك تاني. بص استنى ادخلها في الكادر. بص انا حاطط الموبايل على الازازه، مش بقول ان انا غني صباح الفل يعني. فالمهم القصد هنا يا اسطى ان احنا بفضل ابوك وامك او ايا كان الشخص اللي ريحك حياتيا اتجهت انك تحصل الثقافه. فيا اسطى انت لازم تحمد ربنا انك في النعمه دي عندك. يعني استنى اعملها كده عشان احطها في المونتاج. عندك رفاهيه انك تقرا. فالمقصود من الحلقة دي يا اسطى لو كنت سميتها حلقة، يعني إن أنت دلوقتي لو صغير، مثلا من 15 لحد قول ال 25، وده أعتقد السن اللي بيتفرج عليا يعني على حسب إحصائيات القناة. فيا اسطى أنت لازم تستغل الفترة دي إن في حد بيأكلك يعني. ومش بشتمك، عادي، في ناس يعني أب وأم بيأكلوا، وده عادي يعني. فترة من حياتك لازم تعديها يعني. مش بقول إنك مراهف، ممكن أنت ذات نفسك شغال في السن اللي أنا قلت عليه ده، بس عايز أقول إن مفيش حد بتصرف عليه، فاهم قصدي؟ فيا اسطى استغل الفترة دي في إنك تبقى أحسن من كل حتة بقى. اقرا، اتعود على الصلاة، خليك بني آدم كويس. لأن صدقني يا اسطى رفاهية الثقافة اللي عندك دي دلوقتي مش هتفضل يا اسطى، مش هتفضل نهائي. لأن هيجي يوم وهتتجوز هتبقى مضطر إنك تبقى مسؤول عن حد أيا كان مين بقى. فيا اسطى استغل الفترة دي وحياة أمك يا عم. استغل الفترة دي يا اسطى إنك تبقى إنسان أحسن يعني. فأحب أشكر اللي كتب الكومنت محمد وفا، واشكرك يا صديقي على مشاركتك دي والله، لان الموضوع كان في دماغي بقاله كتير. فاشكرك يا صديقي فشخ. اما انت لو من الاشخاص اللي هم شايفين ان الناس دول ما عندهمش عذر انهم يبقوا ما يقروش او يتعلموا او يبقوا انسان احسن، يلا يا ابن فصدقني يا اسطى انت مش عايش مكانهم. وممكن تقول لي انا كنت منهم وبقيت بتاع وبقيت مثقف وبتاع، هقول لك شطوره، بس بزال كله مش زيك يا اسطى. فرسالة الحلقه يا اسطى استغل شبابك انك تقرا، تتعلم، تستكشف الدنيا، لان كل ده بيندرج تحت اسم الثقافه. فيا اسطى والنبي يا اسطى، والنبي يا عم، يا عم عشان خاطري يا عم، استغل شبابك عشان رفاهية التعلم دي مش هتفضل. بص بخبط على البتاع، مش هتفضل موجودة. لو انت كبير ومسؤول عن اشخاص وبتتفرج يعني، فادعي ربنا يكون في عونك. وحاول، حاول ايه بالظبط مش عارف اقول لك. حاول عموما يعني، حاول انك تبقى انسان احسن يا اسطى. ويعني احب يعني اقول انك هتتسأل عن عمرك فيما افنيته يعني. لان لما تموت يعني، والموت علينا حق، فانا وانت، انا وانت هنموت. فببساطة يا اسطى يعني حاول تجتهد في حياتك، حاول تتعلم، وبالذات زي ما قلت انك في سن صغير حاول تبقى بني ادم احسن. وبس كده. حلقة بجد قوي، بس يعني زي ما بنهق ساعات لازم نتكلم جد ساعات. وشكرا ليك لو وصلت لهنا. انا عارف جودة قليلة، وشي مش باين، شكلي معفن، بس هذه الحياة يا صاحبي. كان معك اخوك الخربوش، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام. لا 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 لا